Bonjour les amis. نزولا لطلب أحد المتتبعات غادي نشوفوا تقريبا أغلب الأسئلة اللي تطرح في القنصلية بخصوص الزواج من فرنسية أو من فرنسي c'est-à-dire le CCM Certificat de Capacité au Mariage وهو موضوع مهم للجميع حيث فيه أسئلة من صميم الواقع يعني أسئلة اللي تطرح في بزاف ديال لي زونتروتيان c'est parti CCM Certificat de capacité au mariage شهادة القدرة على الزواج. الفيديو يمكن يكون شوية طويل أو غادي نقدروا نقسموه على جوج. أول سؤال اللي تيتطرح بطبيعة الحال وهو لو نون اي لو برينون. لو نون وهو الاسم العائلي، لو برينون وهو الاسم الشخصي. مدام parlez-vous français ou bien monsieur parlez-vous français يعني واش تهضر الفرنسي يا سيدي؟ لا واش تهضري بالفرنسي؟ Parlez-vous français? Où vous vous êtes rencontrés? Où vous vous êtes rencontrés? يعني فين تلاقيتيو؟ فين تلاقيتيو؟ يعني هاد الأسئلة هادو تيتطرحوا للمرأة وللراجل باش يشوفوا يعني على حدة باش يشوفوا مدى التقارب ديالهم واش بصح باغيين يتزوجوا ولا باغيين يديروا غير مارياج بلون. يعني هذا هو الهدف من الناس ديال القنصلية تيبغوا يعرفوا بصح واش هاد الزواج فعلي ولا غير من أجل الوراق. Où vous vous êtes rencontrés يعني فين تلاقيتيو يعني فين تلاقيتيو يعني فين تعرفتيو على بعضياتكم واش في شي سيت ديال التعارف ولا في شي بلاصه ولا date de début de votre relation date de début de votre relation يعني وقتاش بدات العلاقه ديالكم. الجواب بطبيعه الحال غادي تقول depuis مثلا l'année précédente ou depuis 2019 ou bien شوف على حساب. من بين الأسئلة كذلك l'adresse email de chacun adresse email de chacun يعني العنوان الإلكتروني ديالكم. le site de votre rencontre le site de votre rencontre يعني شنو هو الموقع اللي تلاقيتوا فيه مثلا rencontre.com ولا ما عرفتش المهم شنو هو الموقع فين تلاقيتوا انت خصك هادشي تكون ضابطو بطبيعة الحال. Combien de fois vous communiquez par jour? Combien de fois vous communiquez par jour? يعني شحال من مرة تتواصلوا بالتليفون؟ شحال من مرة تتواصلوا؟ Combien de fois؟ شحال من مرة؟ بطبيعة الحال تقول une fois, deux fois, trois fois المهم. Date et lieu de naissance de chacun. Date et lieu de naissance de chacun. يعني التاريخ ومكان ديال الازدياد. راه تيسولوا التاريخ ومكان الازدياد ديالك وديال داك الشخص اللي غادي ترتبط به يعني باش تعرفوا واش كاين واحد العلاقه واش كاين واحد التقارب. سي طون بروميير باسبور سؤال كذلك سي طون بروميير باسبور واش هذا هو الباسبور ديالك الاول؟ طبيعه الحال اما وي او بيان نون ولا المهم. Pourquoi vous avez fait votre passeport en 2018 ou bien 2020 ou bien 2021 etc. يعني تقريبا هذا هو يعني لا فورمولاسيون ديال السؤال تقريبا تيقول لك علاش درتي الباسبور في 2018 ولا او بيان علاش درتيه في 2020 ولا 2021 هنا باش يبغوا يعرفوا واش فعلا درتيه واش باغي انت تصويب الوريقات ولا باغي فعلا تزوج. المهم هذا هما الهاجس ديالهم. Comment vous communiquez كيفاش تتواصلوا واش عن طريق سكايب ولا عن طريق لامسان ولا فيسبوك ولا المهم ولا عن طريق التليفون. Comment vous communiquez الجواب خصك انت او انت خصك تكوني مجداه وتكونوا مفاهمين بطبيعه الحال على هاد الاجوبه. Combien de fois vous vous êtes vu combien de fois vous vous êtes vu شحال من مره تشوفتيو. Combien de fois شحال من مرة vous vous êtes vu 5 fois 10 fois 2 fois ou bien jamais. La durée de chaque séjour la durée de chaque séjour يعني مثلا داك السيد اللي جا عند المرأة أو هذه شحال جلس عندكم أو شحال جلس في داك البلد أو شحال المقام ديالو شحال جلس. Depuis quand vous avez parlé du mariage depuis quand vous avez parlé du mariage من شحال هادي الوقت باش هضرتيو في الزواج شحال هادي depuis quand من شحال هادي باش هضرتيو في المسألة ديال الزواج. Avez-vous fait une fête pour les fiançailles Avez-vous fait une fête pour les fiançailles يعني واش درتيو شي حفل ديال الخطوبة les fiançailles واش درتيو شي حفل
وهي كنتي ودرتي الحفل قلتي ياه وهو جد تصاور، خصك تبين ليه تصاور، توريه تصاور في البورطابل. انت شوف اسيدي ها، يعني خصك اي حاجه درتيها خصك تكون عندك الحجه، تكون عندك لا بروف. Quelle est la situation de la famille? Quelle est la situation de la famille؟ يعني شنو هو الوضع العائلي ديالك؟ واش مطلق، واش تعيش مع والديك، واش عايش بوحدك؟ لي ريفوني، كذلك لي ريفوني فينانسيي، وشنو هو المدخول المادي ديالك باش يعني باش تعيش، واش خدام، واش ما خدامش. لي ريفوني فينانسيي يعني المداخل الماديه او الماليه. Votre numéro de téléphone، النمره ديالك سيدي، النمره ديال التليفون ديالك. فوتر نيميرو دو تيليفون. بعض المرات الاسئله تيبانوا شويه بانال، ولكن هما عندهم واحد لوبجيكتيف، عندهم واحد الهدف. اي سؤال تيسولوا عندهم واحد الهدف، تيبغيو يشوفوا واش داك الانسان مثبت بهذا المعنى. اسكو سي ان مارياج فورسي؟ اسكو سي ان مارياج فورسي يعني هذا سؤال مهم. تيقول لك واش هذا الزواج هذا واش مارياج فورسي، واش هاد دافعينك باش تزوجي، واش مبززين عليك هذا الزواج. دابا كاين بعض المرات الاباء اللي تيبداو يبززوا على بناتهم الزواج من اجل اهداف اطماع، يعني تيتسمى لو مارياج فورسي، يعني زواج بزز. بطبيعه الحال خصك تقول لا نو. Est-ce que tu as fait d'autres rencontres sur internet? Est-ce que tu as fait d'autres rencontres sur internet؟ واش سبق لك ودرتي شي لقاءات اخرى او تعارفات اخرى في الانترنت؟ واش تعرفتي على بنات اخرين او تعرفتي على رجال اخرين في الانترنت؟ As-tu eu une relation amoureuse؟ هذا هو السؤال، هذا متمم للسؤال اللي قبل. As-tu eu une relation amoureuse؟ واش سبق لك كانت عندك واحد العلاقه حب مع شي واحد او مع شي وحده؟ Est-ce que ta famille a déjà présenté une fiancée؟ واش سبق العائله ديالك وراتك شي خطيبه، وراتك شي بنت يعني تزوج بها، او العكس بطبيعه الحال واش وراتك يعني قدموا لك في العائله ديالك شي راجل باش تزوجي به، او كانت هذه هي اول علاقه ديال الانترنت. Si tu as des frères, des sœurs, est-ce qu'ils sont mariés ou fiancés؟ واش عندك خوت او ولاد او بنات واش مزوجين ولا باقيين مخطوبين؟ Si tu as des frères, des sœurs, est-ce qu'ils sont mariés واش مزوجين ou bien fiancés ولا هي مخطوبين؟ Tes frères, tes sœurs parlent français؟ واش الاخوه ديالك سواء الذكور او الاناث واش تيهضروا بالفرنسي؟ Est-ce qu'ils parlent français؟ Leur niveau des études، شنو هو المستوى الدراسي ديالهم؟ Leur niveau des études. بطبيعة الحال انت غادي تقول الباك ولا المهم لا فاك ou bien le primaire ou bien collège ولا lycée ولا المهم. Ils font quoi dans la vie؟ Ils font quoi dans la vie؟ اش يديروا في حياتهم؟ واش خدامين ولا باقيين تيقراو؟ Ils font quoi dans la vie؟ Quelles sont les ressources des familles côté français et marocain؟ يعني هذا السؤال تيسولوا لهذا والمراه والراجل، يعني سواء الفرنسي او المغربي ولا المغربيه والفرنسي. Quelles sont les ressources؟ شنو هما الموارد ديال الدخل ديال العائله؟ شنو هما الموارد الدخل العائله côté français et côté marocain بطبيعه الحال. Qui a pris la décision de se marier؟ Qui a pris la décision de se marier؟ شكون اللي اتخذ القرار ديال الزواج؟ واش هو ولا انت؟ واش هي ولا نتايا؟ lui ou bien toi؟ Avez-vous reçu ou donné une dot؟ Avez-vous reçu ou donné une dot؟ واش تلقيتي شي مهر؟ واش عطاك المهر؟ او تقدروا تسولوا واش انت عطيتي المهر لهاد السيده هادي؟ لا دو وهو المهر. Qu'est-ce que vous avez eu comme cadeau de fiançailles؟ Qu'est-ce que vous avez eu comme cadeau de fiançailles؟ سؤال مهم وسؤال فخ، يعني c'est une question piège. يعني واش جاب لك هذا السيد هذا واش جاب لك واحد الكادو في الخطوبه؟ يا جاب لك ووريهم مثلا داك الكادو، او يا كنتي مصور باش تتعزز داك الموقف ديالك وتخصك توريهم التصويره ديال الكادو. بس pourquoi tu veux l'épouser؟ علاش بغيتي تزوج بها؟ ou bien علاش بغيتي تزوج به؟
يعني هذا السؤال تيتصرح للطرفين، يعني باش ما نبقاش دائما نعاود دائما الجمله بالمؤنث، نعاود عاوتاني الجمله بالمذكر، حيت راه عندنا الفيديو باقي طويل. علاش بغيتي تزوج به؟ هنا خصك توجد بطبيعه الحال الاجابه ديالك، حيت تنبغيه او تنبغيها. باسكو جو لام. فوالا. Pourquoi elle a répondu oui. علاش قالت بغيت نتزوج بك؟ علاش قالت وي؟ علاش قالت ياه؟ علاش؟ Où allez-vous vous marier et qui l'organise؟ فين غادي تتزوجوا وشكون اللي غادي ينظم الزواج؟ et qui l'organise؟ et qui l'organise؟ يعني واش نتزوجوا مثلا في المغرب او في فرنسا، وشكون اللي غادي ينظم هذا الزواج هذا؟ ولا ما غادي ديروا والو مثلا؟ Qui va venir de la famille au mariage؟ Qui va venir de la famille au mariage؟ شكون اللي غادي يجي لهذا الزواج هذا؟ شكون اللي يحضر لهذا العرس او لهذا الحفل او لهذا الزواج؟ واش الاب والام ولا ما يكون غير الزواج يعني غير واحد لو مارياج سامبل، يعني ان مارياج سامبل و تراديسيونيل. شي ديما الاسئله يعني كاينه واحد لونشينمون، كاين واحد التسلسل، سؤال مركب في سؤال اخر. ان مارياج سامبل و تراديسيونيل، واش غادي ديروا زواج غير بسيط، يعني غير عشيوه بيناتكم وصافي، ولا غادي ديروا تراديسيونيل؟ حنا ملي تعرفوا تراديسيونيل يعني بطبيعه الحال هو النقافه والدقيقيه والجوق. Vous logez où? Vous logez où? Donc vous dormez ensemble. Donc vous dormez ensemble. واش يعني تتنعسوا بجوجكم؟ المهم بعض المرات حيت هما على حسب الثقافات، قضيه الانسان قبل ما يتزوج تيكون تيعرفها مزيان، مصاحب معاها. دونك فو دورمي انصومبل، واش تتنعسوا بجوجكم؟ يعني واش عايشين بجوجكم في دار وحده؟ فو دورمي او، فين تتنعسوا؟ فو دورمي او الوي، وهو فين؟ وهو فين تينعس؟ المهم هاد الاسئله يعني انت خصك تكون عارف على الطرف الاخر، خصك تكون عارف عليه كل شيء، الشاده والفاده. فو ne dormez pas ensemble، واش ما تتنعسوش مجموعين يعني في بيت واحد؟ vous ne dormez pas ensemble. projet pour le futur، شنو هو المشروع ديالكم المستقبلي؟ مشروع المهم هنا تيخليوها فاغ، مثلا المشروع ديالكم الوليدات، باغي ما عرفتش ديروا الخدمه، المهم projet pour le futur. son salaire، son هو الراتب ديالو، son salaire شحال، فاش خدام شحال، المهم son salaire هو او بيان هي. vous êtes sûr qu'il vous aime؟ هنا عاوتاني تيرجعوا لك السؤال ديال الديبار، واش انت متاكد بانه تيبغيك، او واش انت متاكد بانها تتبغيك؟ vous êtes sûr qu'il، دايرين كيل يعني واش انت متاكده بانه تيحماق عليك؟ il ne vous aime pas plutôt pour les papiers. اسمع il ne vous aime pas plutôt، واش ماشي بغاك غير على حساب الورقات؟ il ne vous aime pas plutôt pour les papiers، واش ياك ما باغيك على حساب الورقات وصافي في الاخر يسمح فيك؟ تيبغيو يطلعوا بنادم. ce que vous envisagez de faire en France، اش باغي دير في فرنسا؟ انت جيتي تزوجتي وفاش باغي تخدم؟ اش باغي دير؟ ce que vous envisagez de faire en France، vos projets، المشاريع ديالك اش باغي دير؟ connaissez-vous un peu la France؟ واخا سيدي واش عندك فكره شويه على فرنسا؟ بطبيعة الحال خصك تكون عندك واحد شويه الفكره شويه، شكون كذا الرئيس، لو درابو، لا كولور ديال لو درابو، تعرف لي ديبارتمون شويه، المهم تكون عندك شويه، ما يمكنش والو، بدا خصك تكون عندك شويه ديال على المعلومات على فرنسا. avez-vous des enfants؟ واش عندك شي وليدات؟ سيتادير يعني واش سبق لك الزواج؟ avez-vous des enfants؟ ولا يعني تقدر يكونوا هما مصاحبين ووالدين. المهم depuis combien de temps vous travaillez؟ شحال هادي الوقت وانت خدام؟ depuis combien de temps vous travaillez؟ اسئله دقيقه عندهم. qui a avoué le premier ses sentiments؟ شكون اللي صرح بالمشاعر ديالو الاول؟ واش انت ولا هو؟ qui a avoué
راه حيت هاد الاسئله تيقدروا تيطرحوهم على المراه وعلى الراجل كل واحد بوحديه هنا باش يشوفوا داك التقارب. Où comptez-vous habiter؟ اسمع يعني عاوتاني تيرجعوا لك عاوتاني السؤال اللي سولوه قبال عاوتاني، فين باغيين تعيشوا؟ Avez-vous acheté une maison؟ Allez-vous acheter une maison؟ واش باغيين تشريو شي دار؟ Allez-vous acheter une maison؟ واش باغيين تكريو ولا باغيين تشريو دار؟ Nombre d'enfants souhaités، شحال باغيين تولدوا ديال الوليدات؟ سؤال مهم بالنسبه لهم هما في فرنسا، خصهم بطبيعه الحال خصهم النسل، خصهم التوالد، خصهم المهم نومبر دونفون سويتي. لي فامي سو كونيستيل، واش العائلات ديالكم تيتعرفوا بيناتهم؟ لي فامي سو كونيستيل